اصحى اصحى، ما تصحى يا عم. الله، انت بتصحيني وانا في مرحلة النوم العميق؟ ايه النوم العميق ده؟ وكمان جاهل بمراحل النوم. اسف يا عم، ما نعرفش. اما الخطأ فقد عفونا، واما الود فلن يعود. السلام عليكم مشاهدينا الكرام، حلقة جديدة من علم تيوب. هنتكلم عن موضوع كلنا بنحبه ونعرفه وهو النوم. عارفه ده انا حافظه صم. عام 1592 شكسبير قال عن النوم ان هو السلسلة الذهبية اللي بتربط اجسامنا مع الصحة. بس لو نطينا 400 سنة لقدام هنلقى نغمة الكلام عن النوم اتغيرت. ومع بداية القرن العشرين توماس إديسون قال ان النوم هو مضيعة للوقت. ومع اختراعه للمصباح الكهربي احنا احتلينا الظلام. We occupied the dark. وعملنا النوم على انه عدو لينا او مرض. يمكن علشان ما بنعملش حاجة واحنا نايمين، ما بناكلش، ما بنشربش، يعني هو مضيعة للوقت، صح؟ والإجابة هتكون لا طبعا. لو بصينا على مثلث الصحة هو الأكل والحركة والنوم، فالنوم يمثل 33% من صحتك. ده انت لو ما نمتش لفترات طويلة ممكن يؤدي الى الوفاة. موسوعة جينيس اللي فيها حاجات كتير مجنونة زي الناس اللي بتاكل جزاز، الناس اللي بتنط من مرتفعات، رغم ده كله منعت اطول فترة نوم لانها بتؤدي الى ضرر في الجسم. وعلى فكرة اطول مدة البني ادم عاش من غير نوم كانت سنة 1965 لما راندي قعد صاحي لمدة 11 يوم، واثناء التجربة عانى من صعوبة الرؤية والهلوسة. اي انسان عادي بيقضي تلت عمره وهو نايم، حوالي 25 سنة. والسؤال دلوقتي، هل بننام صح؟ هيجي واحد ويقول لي هو انا انام ليه اصلا؟ هقول لك علشان تحافظ على الطاقه عندك، لانك وانت نايم بتستهلك 10% طاقه اقل عن لما بتكون صاحي. وكمان اثناء النوم الجسم بيصلح نفسه، حاجه اسمها ريستوريشن. الخلايا بتنتج البروتين والانسجه بتصلح نفسها وهرمون النمو بيطلق. يعني مثلا النمو عند الاطفال بيحصل لما يكونوا نايمين، علشان كده اول 3 سنين في عمر اي بيبي مهم جدا انه ينام كويس. هتروح ترد عليا ما انت لمت بقى وتقول لي ليه ما بنعملش كده واحنا صاحيين؟ هروح ارد عليك واقول لك ما هو المخ كمان عاوز ينام. في حته في المخ واسمها البري فرونتال كورتكس، دي بتفضل شغاله طول ما انت صاحي. حاول كده ما تفكرش في ولا حاجه. اهو انت بتفكر ان انت ما تفكرش في ولا حاجه. الحته دي في المخ ما بترتاحش الا اثناء النوم. اثناء النوم المخ بيعيد تنظيم المعلومات والاحداث اللي مرت عليه في اليوم، حاجه اسمها البرين بلاستيسيتي. فاكر لما كنت بتذاكر حاجه قبل ما تنام وتصحى فاكرها جدا؟ وده لان مخك ذاكرها وثبتها اثناء النوم. يعني لو معاك مشكله عويصه نام ولما تصحى ممكن تلقى لها حل. انت لو ما نمتش كفايه ممكن ده يؤدي الى الموت. عام 1980 عالم النوم ألان عمل تجربه على مجموعه من الفئران ومنحهم من النوم لمده اسبوعين، والنتيجه انهم كلهم ماتوا خلال التجربه. النوم مرتبط بجهاز المناعه. الدراسات وضحت انه 50% نقص في الاجسام المضاده بتحصل للناس اللي بتنام اسبوع واحد بس أقل. وقلة النوم بتؤدي إلى السمنة. لو بتنام أقل من 5 ساعات يوميا فأنت 50% أكثر عرضة للسمنة، وده لأن قلة النوم بتحفز إفراز هرمون الجوع الجريلين، ومخك بيقول لك جعان، وخصوصا الكربوهيدرات زي السكر. حلو، خلاص يا عم اقتنعت إن لازم أنام. بس هو النوم بيحصل إزاي؟ وإيه اللي بيحصل لجسمي أثناء النوم؟ الموضوع ده كبير وعاوز قاعدة وفشار. بص يا سيدي، زمان كان الإنسان بينام ويصحى مع ضوء الشمس. جسمك في ساعة بيولوجية داخلية واسمها السيركاديان ريثم، ودي مسؤولة عن أكلك وشربك وهرموناتك. المهم إن الساعة البيولوجية دي كانت شغالة مع ضوء الشمس. أول ما الشمس تطلع تبدأ تحفز الجسم إنه يفرز هرمون الكورتيزول اللي بيصحصحك، وأول ما الشمس تغيب مخك بيبدأ يفرز الميلاتونين اللي بيقلل ضربات القلب عندك ويقلل ضغط الدم وتقلل درجة الحرارة، ومعاها تبدأ تنام. اوعى القطر يا عم الحاج. اما حاليا وبعد اختراع الكهرباء النظام ده اختل وبدأنا ننور الضلمة، ومن هنا حصلت المشكلة وبدأت تظهر امراض زي السكر والسمنة والارق والاكتئاب. طيب تعالوا نعرف عن قرب ايه اللي بيحصل بالظبط اثناء النوم. اولا النوم بيمر ب5 مراحل، وبنعرفهم من خلال النشاط الكهربي للمخ حسب ترددات وحجم موجات المخ اثناء النوم. كل مرحله منهم بتاخد من 90 ل 120 دقيقه، يعني لو جمعنا ال5 مراحل مع بعض هيدونا من 7 ل 9 ساعات نوم يوميا، وده المعدل الطبيعي للنوم حسب الناشونال سليب فاونديشن. المرحله الاولى ما قبل النوم، ودي بيبقى المخ فيها نشيط وسهل تصحى في المرحله دي. بعدها مرحله النوم الخفيف واللي فيها مخك بيتباطأ ودرجه حراره الجسم بتقل وعينك توقف عن الحركة. المرحلة الثالثة وهي النوم العميق، ودي صعبة تصحى فيها. والمرحلة الرابعة دي التنفس فيها بيبقى بطيء، وممكن يحصل انسداد في الأنف أو في أعلى مجرى النفس في الفم، وبيحصل الشخير.
والشخير بيزيد مع زيادة الوزن ومع المدخنين كمان. نروح بعد كده للمرحلة الخامسة والأهم، الريم Rapid Eye Movement، اللي هي سرعة حركة العين، ودي بتحصل فيها الأحلام وجسمك فيها تقريبا بيبقى مشلول، بس عينك بتتحرك بسرعة ونشاط المخ بيزيد زي ما بيبقى صاحي. بس برضه في دلائل على ان احنا بنحلم في النون ريم سليب، وساعات الكوابيس بتبقى ان مخك عاوز يحذرك من حاجة جاية ويخليك مستعد ليها. حاسس بمصيبة جايالي يا لطيف يا لطيف، مصيبة ما كانتش على بالي. يا لطيف يا لطيف. يعني لو جينا نلخص مراحل النوم، بتبدأ ما قبل النوم، بعد كده النوم الخفيف، بعد كده النوم العميق، وبعدين مرحلة الريم اللي هي مرحلة الأحلام، ودول كلهم اسمهم سايكل. انت ونايم بتعيد السايكل دي 5 مرات يوميا في كل مرة بتنام فيه. يعني لو جه حد وصحاك وانت في مرحلة النوم العميق اللي صعب تصحى فيها، المفروض تقول له انت جيت صحتني في المرحلة الغلط، وكمل نوم واصحى في مرحلة النوم الخفيف اللي هي المرحلة الصح. طب انا كل ليلة قبل ما انام هبدأ احسب مرحلة النوم الخفيف هتكون امتى الصبح عشان اصحى فيها. غشيم. انت مش محتاج تعمل كده، في اب بيعمل كده فعلا وبيسجل موجات المخ وانت نايم، ويعرف امتى وصلت لمرحلة النوم الخفيف ويصحيك. ده حتى بيسجل كفاءة نومك كل ليلة زي الاب سليبزي. ده مش بس كده، ده في شركة السنة دي اخترعت الاي باند اللي بتلبسها في راسك وانت نايم، تسجل موجات المخ وتعرف امتى وصلت لمرحلة الاحلام، وتبدأ تبث مؤثرات صوتية ومرئية من خلال الفيرتشوال رياليتي. يعني تتحكم في احلامك وتحلم باللي انت عاوزه، يعني مثلا تطير او تسافر الى بلد انت حاببها. ده كمان ممكن تروح لعصر الديناصورات. عمرك كده حسيت انك مشلول، عينيك مفتوحة ومش عارف تتحرك وتشوف حاجات في الأوضة؟ دي حاجة اسمها السليب باراليسيس، شلل النوم. وفي كمان حاجة اسمها الديسانيا، وهي صعوبة الصحيان من النوم. يعني لو ما عرفتش تصحى الصبح من النوم، روح الشغل وقول لهم أنا راجل صاحب مرض وعندي الديسانيا. عاطف صحي. لا يا عم، لا يكون نايم. تفتكر؟ انت خايف ولا ايه؟ فعلا انا خايف يا عم، ده انا اخر مره جيت اصحيه كان هيعورني. خلصونا بقى من الهيصه دي، انا صحيت. دي سببها القلق والاضطرابات. وبذكر الاضطرابات، معدل نومنا بيقل كل ما بنكبر في العمر، والستات عموما بيجيلهم ارق مرتين اكتر من الرجاله. انت عارف ان في 60 مليون امريكي بيعانوا من الارق؟ وحسب جوجل اكتر سؤال انجليزي بيتكتب على جوجل وهو How can I fall asleep؟ وعلشان نتجنب الارق حاول تنام وتصحى في مواعيد ثابته، يعني ظبط الساعه البيولوجيه عندك ونام في الضلمه، وما تشربش اي مشروبات فيها كافيين قبل النوم زي الشاي والقهوه والمشروبات الغازيه. تخيلوا الابحاث اكدت ان استهلاك الكافيين لمده 12 ساعه قبل النوم ممكن يؤدي الى الارق. ومع نهايه الحلقه عاوزين نقول ان النوم مهم جدا في حياتنا. تخيلوا كل الثدييات والطيور بتنام، القطط مثلا بتنام 70% من حياتها، الدولفينز بتوقف نص مخها اثناء النوم وتعمل سويتش بينهم علشان تفضل كل شويه تطلع لفوق تتنفس وتنزل تاني في البحر. احنا النوع الوحيد من الثدييات اللي ممكن يأخر النوم متعمد نتيجة التزامات او شغل، وده سبب كافي ليه احنا كبني ادمين بنعاني من القلق والاضطرابات. وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا من علم تيوب. نشوفكم في حلقة جديدة، وما تنسوش اللايك والشير، والسلام عليكم. علم تيوب is good. علم تيوب is good.